السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني أخواتي، تحياتي وعيد مبارك إن شاء الله. اليوم 6 جويلية 2016 أردت أن أقدم لكم هذا الفيديو الذي هو تأكيد لما نشره زميلنا مراد قسطنطين، الذي يؤكد فيه أن إنتاج الحسون في الصيف ليس مستحيل، وخاصة بشهر جويلية. وقد كنا في الحلقات السابقة قد قدمنا لكم فيديو عن إنتاج الحسون في شهر جوان، ولاحظنا الآن وتلاحظون معنا الفراخ في صحة جيدة مع الذكر، حيث فصلنا الذكر عن الأنثى، لأن الأنثى أرادت أن تقوم بتجهيز عش آخر بعدما لاحظنا أنها أرادت أن تتزاوج مرة أخرى. قمنا بفصل أحد الفراخ في قفص آخر وهو بصحة جيدة ما شاء الله. والآن الأنثى في عشها تقوم بحضن أو في عشها بتجهيز نفسها لكي تضع بيضا جديدا إن شاء الله، وربما قد تكون قد وضعت البيضة الأولى اليوم، لكن سنريكم إن شاء الله في الحلقات القادمة البيض. وبعد أن ما لاحظنا أنها تزاوجت مع الذكر عدة مرات وأكملت تجهيز العش، ابتداء من اليوم 4 جويلية اليوم نلاحظها لا تبتعد عن العش، وهذا دليل على أنها اقتربت من وضع البيض. لاحظوا معنا هنا الأنثى في العش وهي بصحة جيدة ما شاء الله ما شاء الله. إنتاج 2016. هذا تأكيد على ما أنزله أخينا مراد قسطنطين، الفيديو ليوم 5 جويلية، الذي أكد فيه أن إنتاج الحسون في هذا الشهر ليس بالمستحيل، ونحن نؤكد لكم ذلك كذلك ونؤيده. وهذا الفيديو إهداء خاص له وإلى كل محبي الحسون. تحية خاصة لك أخي مراد، وعيد مبارك، وكل عام وأنتم بخير إن شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. إنتاج الحسون بالقفص جويلية 2016 ما شاء الله ما شاء الله. عيدكم مبارك وكل عام وأنتم بخير. ما شاء الله ما شاء الله.